اللي خاصك دائما تبين فيها راسك او لا تثبت فيها راسك. شنو كيوقع هنا؟ غالبا ما تتكون تعودتي تربط الحب بالاثبات. الا ما كانش مجهود، انتظار او شك، كتولي العلاقة ما كتحسش بها انها حقيقيه. ف l'inconscient ديالك كيرتاح ما هو مألوف، هو اللي قلة اهتمام، عدم امان. وهنا المخ كيصنف كالعادي وكيبقى يعاود نفس السيناريو. وهنا دور المرافقة هو اننا نبدلو الاتجاه التلقائي للجهاز العصبي، نعلموه ان الامان ماشي ملل ولكن اختيار صحي، ونبداو نقويو الحدود. واول خطوة تقدر تبدا فيها.